ويوم يحشر اعداء الله الى النار فهم يوزعون حتى اذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم و شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا انطقنا الله الذي خلق كل شيء وهو خلقكم وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنت انتم تستترون ان يشهد عليكم سمعكم ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم اللَّهُ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِّمَّا تَعْمَلُونَ